السلام عليكم، رانا اليوم في الطبعة الثانية تاع Poudrière Arabia. الحق تاع ربي ça fait vraiment plaisir d'être ici, de participer, d'être avec nos amis, nos collègues، تسمى في un événement اللي يجمعنا كاع. الحاجة الاولى حبيت نقول لصحابي اللي ربحوا كل شيء مبروك، يعني زيادة فينا de voir quelqu'un qui a commencé من اليوتيوب ب leurs propres moyens، تسمى انسان اللي بدا ب webcam واللي بدا بكاميرا واللي بدا وصل اليوم باش انه يتكرم، انه يعني la voix تاعو ولات مسموعه، انه الجزائر كاع تعرفوا. ça fait vraiment vraiment plaisir، وماذا بينا يعني les événements كيما هادو يكثروا، خاطر نتلاقاو فيهم خاوتنا، احبابنا، اصحابنا، des gens بالك حنا on travaille le même truc mais نتلاقاو غير في ال virtuel. سما ça fait plaisir تلاقينا اليوم مع جماعتنا. نشكروا بزاف Poudrière، l'équipage تاعهم، الجماعة اللي حاضره كاع، بودكاست ارابيا، خويا توفيق caméraman، vraiment les hommes، وتهلاو في روحكم، سلام.